যেই ব্যক্তি প্রত্যেক ওয়াক্ত নামাজের পর কালিমে তাওহীদ ৩ বার করিয়া পাঠ করিবে, ইনশাআল্লাহ তাহার নামাজ কবুল হইবে। কালিমে তাওহীদ এই: লা ইলাহা ইল্লা আনতা ওয়াহিদান লা সানিয়া লাকা মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ ইমামুল মুত্তাকিন রাসূলু রাব্বিল আলামিন। لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله
إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله
إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله.
إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله.
إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله
إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله
إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين. لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله. إمام المتقين رسول رب العالمين.